السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعين، أتمنى إن شاء الله تكونوا بخير. يوم جديد وفيديو جديد، دائما البنات دائما معكم إلا بالجديد إن شاء الله. اليوم البنات جبت لكم واحد الكريم رائع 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 رائع، يستاهل هذا الفيديو بصراحة، الله يستاهل تبعوه من الأول حتى الآخر، غادي ينفعكم بزاف. بالنسبة اللي عندها الكلف، اللي عندها les taches، اللي عندها البشرة غير متوحداش، اللي عندها دوك البقع اللي تتكون في وجهها، صالحه لجميع انواع البشرة، ورائع البنات، واعر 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 وتستاهل. وغتشوفوا غير مكونات باش غادي يتخدم وغادي تعرفوه زوين، فيه بعض اللمسات صحراويه. تحية للناس الصحراء البنات. اللي ما جبت لكم واحد الكريم ديال لبان الذكر، خطير البنات، خطير خطير. المهم نوريكم لبان الذكر باش اللي دار الوصفة تنجح ليه. هو غالي شي شوية، انتم هاد شوية مشيت جبتو البحر، هاد شوية تقريبا 20 درهم. ها انتم هذا شي عطا كتعرفوه مزيان، كيخليكم تختاروا. انا تنختار دوك التوب اللي تيكونوا كبارين البنات. هانتوما غير تعطوه في سنانكم ويتهرس بالزربه، ملي تعودوا تمضغوه كتحسوا به بحال داك العلك، بحال المسكه، بحال شي مسكه حره، يعني كتلقاو دغيا ملي كتحطكم نتوما كتمضغوه وانتم كتحسوا بواحد المروريه كتطلع في المذاق ديالو. المهم كتجيبوا مزهر مقطر ولا ما معزيني، اي ما كيما بغيتكم. ماشي واحد. المهم البنات انا بيتو نفاسك، هانتوما كيصبح ديال بحال شكل الحليب، هانتوما تيبان لكم الشكل ديالو، الماء ديالو ولا حليب بحال الحليب. هذا عرفوا راه لبان الذكر مزيان. اما الا كي حطيتوه كي الحجر بقى، عرفوا راه ماشي مزيان. هانتوما لما يبقى يدير بحال هكذا عرفوا راه مزيان والعملية ناجحة. البنات ضروري خذوا منه واحد شوية، ملي غتحركوه مزيان وتصفوه غادي نحيدو منه واحد شوية، بغينا ندير ال toner مابقاش تبقى ترشوا به البشرة. واعر البنات واعر، ترشوا به البشرة. البنات غادي نخليكم تشوفوا جميع الخطوات. هنا البنات ملي غتهزوا هذا الشيء هذا ماشي غتصفيوه ديك الساعة، خصكم تحركوه بزاف باش يرخي داك الحليب ديالو. حنا غادي نصفيوه هنا ولكن باقا شوية الخدمة. هنا البنات غتشدوا بحال هاد الصفاي بحال هكا وتخدموا هاد اللون بحال هكا، حيت واخا كيكون في الزك ما تيرخيش هذاك الحليب ديالو مزيان. تعاودوا تردوه بحال هكذا باش يهبط لتحت. واللي ما بيديرش هاد العملية هادي، حيت هذا غنخدموا به ثاني حوايج اخرين، انا ما غاديش نخدم به هذاك الشيء. البنات ان شاء الله هاد الايامات غادي نبقى نعطيكم وصفات شفويه. علاش؟ قربت نسافر وداك الشيء تيبقى كيخسر لي، وانا ما كاينش كيدير معايا هاد الماسكات هذا بوحدي، ما معاياش اتحاد النسوي الرجال ما كيديرش هاد الشيء، كيبقى كيضيع لي. واصلا عندي، ودابا ملي غنخدم ثاني هادو غنخدم لكم ان شاء الله ديال العلك، هادو اللي مهمين في هاد الصيف، قلت هادو اللي صعابين، غادي نخدمهم معاكم. لبان الذكر فيه ثلاثة اشكال، فيه ديال الماكلة ديال كيشربوه الناس دواء، وكاين ديال سميتو، وكاين ديال البخور، الناس الصحراء كيبخروا به. هانتوما البنات تيولي بحال العلك. حنا ضروري بين هاد الخلاصة ديالو هادي تهبط كاملة، حيت ما شاء الله راه الذهب هذا. هانتوما البنات باش قلت لكم ديال كي العلك، هانتوما شوفوا كي كيتلا بحال العلك، شكل المسكه هذا. والريحه تبارك الله طالعه منه، عنده واحد الريحة بشكال. صافي البنات حنا غنشدو واحد القرعة نعمروها هنا، غادي نحاولوا معاه شوية يبقى لينا ال toner ديال نرشو به البشرة. واعر البنات، واعر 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 بزاف. عرفتي كنديرو في الثلاجة تيبقى بارد، كنسخاش به يسالي. صافي البنات، هذا راه جاهز. الا بغيتو ديروا فيه واحد القطرة ديال فيتامين او ولا ما ديروهاش كاع، يبقى غير هكذا. ها هو toner هذا صافي ساليناه. هنا البنات شوفوا، هنا عندي هنا الكمية ماشي كثيره، انا دايرة كمية ديال boîte. بالنسبة لنتوما اللي كنتو كثارين في الدار وبغيتو ديروا شي حاجة كثيرة، راه تتكون كتضبطوا المقادير، يعني هذا بحال دابا هذا غيكون عامر على جوج مرات ولا واحد ونص ولا. المهم البنات، هنا شنو غادي نزيدو باش نردوه كريمه؟ هنا غادي نزيدو واحد المعلقة هانتوما ديال معلقه كبيرة ديال النشا. البنات ما تحاولوش تكثروه بزاف، علاش؟ حنا ما بغيناش يكون عاقد، بغينا يكون شوية سائل، حيت باقي من بعد عناصر غنخدمو به. لا ندخلو ليه هاد الماسك البنات. هاد الكريم هذا ضروري تيتخدم بعده زيوت. خلينا نبي في هاد الصيف نحيد الزيت، لان هذا ضروري من الزيوت راه تيتخدم به. البنات انا دابا جالسة في البيت هنا حدايا كنخدم، غادي نديه، عرفتو حمام مريم غنديرو على البوطو. اما حمام مريم ما بوطه مهيله حتى نحصلوا على واحد الكريم يكون شوية ما يكونش قاسح، فهمتوا؟ دابا غادي نديه هنا للبوطه ونرجع معكم باش نكملوا العملية ديالنا ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما طيبتو درت على حمام مريم في الكوزينة. هانتوما ما بغيناش حنا يجي قاصح بزاف، يجي شوية مطلوق باش حنا غادي نقدروا البنات كاين الصداع في الشرجم باش حنا نقدروا نخدموا به. هنا البنات غنبداو الخدمة ديالنا ان شاء الله. زيت البرافيله البنات ها هي. انا البنات غنخدم بعين ميزاني، ولكن نتوما دابا هاد الكمية اللي عندي انا غندير فيها معلقه صغيرة، ما جبتش معايا المعلقة الصغيرة، هنا معلقه صغيرة. هنا البنات غادي ندير زيت اركان، ماشي بزاف غير شوية، حيت هنا عندنا زيوت بزاف، حيت الكمية اللي عندنا قليله. تقريبا زيت اركان بحال قلت بدي فيتامين او شي 5 القطرات. البنات هنا بغيت ندير زيت تاع تقريبا شي 10 القطرات ديال، حيت ندير كمية قليله. الزيت ديال اللوز هانتوما البنات انا يلاه طحناها. هنا البنات غنزيد زيت الغليسيرين حتى هي تقريبا واحد المعلقة صغيرة، ما نكثروش منها. شنو خاصني البنات؟ انا مصايبه هنايا غادي نديرو الخلاصة ديال العرقسوس. تقريبا واحد المعلقة كبيرة. صافي البنات من بعد ما درنا الزيوت ديالنا حنا غنطربوه ضروري، حنا بغينا نحصلوا عليه كريم. يكون باقي سخون البنات باش طحنوه. البخار البنات يخرج راه حيت باقي سخون. باقي سخون واحد الريحة البنات فنه، وتشوفوا الملمس ديالو كي داير. هنا البنات vitamine E ضروري، ما غاديش ندير كثر. اللي عنده كبسولات يدير كبسوله، اللي ما عندهاش الكبسولات غدير من هذا نقطة واحده. كنزل باش ما يبردش ليا. شفتوا البنات vitamine E غادي ديروا بحال دابا الا كانت كبسولة غديروا وحده، ما كانتش الكبسولة غادي ديروا هنا جوج نقطات، ها وحده ها جوج، كيساويو كبسولة. صراحة قلبت انا على الكبسولات تاعي لا في الصيدلية لا في الفاره ما لقيتهمش، قالت ما كيخدموا ما كيديروهمش هنا بزاف. صافي البنات غادي نجمعو في واحد المريق ديالو. بعد البنات ما طرقناه، هانتوما شوفوا الكريمة كي صبحات. هنا تيبان لكم باقي مرخي شوية، هو راه باقي غيتجمع. الا بغيتي يكون عاقد اكثر زيدوا شوية المايزينا، انا هكا كنبغيه، هكا كنخدمو انا، حيت راه باقي غادي يتجمع. والبنات ضروري تكون ديال الزاج، القرعة دي تكون ديال الزاج. هانتوما بدا كيتجمع واحد الكريمة البنات ما تندموش عليه، ما اش غنقول لكم، شاكر راسو واعر واعر واعر. هو تيكلف شوية الثمن بالنسبة اللي وافقها وكتخدموا، راه تشري هذا الشيء في الاول كاع تصبري فواحد 100 درهم ديال هذا الشيء ما بين الزيوت وما بين هذا، ولكن راه غادي يديك شحال انت كتخدمي به. فهمتوا البنات؟ واي حاجة تعطيكم نتيجة وتخليكم راضيين على البشرة ديالكم تيهمش الثمن ديالها. ما نخليش انا حتى حاجة كنضيعها في الماء بحال هذا الكريم هذا. صافي البنات دابا غادي نخليه حتى يجمد مزيان باش نوريكم القوام ديالو ان شاء الله. الكريم وال toner ديالو البنات، هذا الذهب خطير، هذا خطير خطير البنات. ملي كنخدم انا كنقول شي حاجة نسيتها، شي حاجة نسيتها، كانت مدوخه ليا العقل ديالي، كتبت القراية حدايا نسيت. البنات ضروري زيت الورد من الضروريات، حتى هي تقريبا واحد نص معلقه صغيرة من الضرورية البنات. زيت الورد ضرورية، ما تنساوهاش، انا نسيتها ماشي مشكل، غادي نحاول ندخلها بهذه الطريقة هذه، حيت كنلقاها حدايا بزاف وما انتبهتش ليها، ماشي مشكل. المهم راه باقي الكريم راه باقي سخون، غادي يتزنش ليا كلشي. عرفتي البنات واحد الريحة زيت الورده ما نستغناش عليها، واحد الريحة عرفتي واعرة واعرة واعرة. شي البنات ديروه تبارك الله، تشوفوا غير الترطيب اللي غيخلي لكم واعر واعر. ان شاء الله غادي غير يجمد ونوريكم الطريقة وشحال يبقى في الوجه وداك الشيء هو هذاك. البنات دابا الكريم ديالنا حنا غادي نخليوه هنا باش يجمد. نجيو لل toner البنات. شوفوا البنات ال toner غتجيبوا واحد البواطه، ديروا اكثر من هذا، ديروه خليوه كثير، جيبوا بواطه بحال هذا الشكل مثلا، تيكونوا بواطه اما هذه اما، وجيبوا داك القطن اللي مدور تيمسح به المكياج، نسيت السمية ديالو، غادي تجيبوه وتحطوا مثلا 10 15 كاقوت، حطوهم في هاد البواطه وخويو عليهم من هاد ال toner هذا، خويو عليهم وخليوه في الثلاجة. حنا كنستعملوا ال toner يكون بارد صافي، غير تخرجوه من الثلاجة مثلا درتو هاد الكريم او كنتو خارجين او مسحتو المكياج ولا شي حاجة، ضروري هذا بالليل غتهزوا واحد، انا ما طليت كنت غنشري البارح ولكن راه نسيتو، تهزوا واحد القطين تاع السرعة واحد شوية وتبقوا عليها هكا، تبقوا هكا على بحال دابا تهزوها هذه ديما كتشد ليا الكسرة، ما تبغيش تخرج ليا، كتخرج غير شوية. المهم دوزوها، عرفتي البنات واحد الملمس غير هو بوحدو، غير هو بوحدو، غير بوحدو ما شاء الله، شتي غير هو بوحدو ما شاء الله. قلت لكم تشدوا بحال هكا وترشوا على البشرة ديالكم، تغديوها مزيان. صبروا على شوية تنشف وتخلوها حتى الصباح. هاد ال toner هذا استعملوه يوميا يوميا. كنتو دايرين البنات، انا كاع نهضر بحال الشرجم باش تعطيني الاضاءة مزيان باش يطلع الفيديو باين. لقيت الناس كيشوفوا فيا من العمارة الاخرى كاع ما شفتهم. سمعتوا البنات؟ تلفت كاع. ملي غترشوه بقاو تماصيو غير بشويه. شوفوا البنات نتوما، شوفوا الزيوت تبقى فيه، هو كان غير بوحدو ما فيه حتى شي حاجه. شوفي اللمعة اللي تيخلي في البشره، حيت la peau تديرها بحال ديال الوجه. سمعتوا البنات؟ صافي، هذا غادي يبقى في الثلاجه. هذا هضرنا عليه، طريقه الاستعمال ديال هذا. نتسنى البنات يجمد باش نوريه لكم مزيان. البنات، الكريم ديالنا جبدته هانتوما من الثلاجه، يلاه باش يتجمد. تخليوه غير على برا، غير حيت انا مزروبه بغيتو باش يتجمد دغيا. هانتوما شوف تبارك الله، خفتيتي اللي يكون ما زاكيش مزيان. هانتوما شحال كيتقلب بحال الجين. هانتوما البنات شفتوا، هانتوما عرفتي البنات واحد الريحة كتنبع منه، ريحه الورد، الريحة ديال سميتو زيت البارافيل زوين، تعطي واحد الملمس بعدا فيه واحد الريحه. اما الزيت ديال اما الريحة ديال لبان الذكر هي اللي تبارك الله باينة مزيان. كما شرحت لكم في الاول البنات، ال toner والكريم البنات اقسم بالله واعر واعر واعر، واحد شي حاجه top top. ما باش ما بغاش يدير ليا سميتو، ما بغاش ما عرفتش علاش هاد القرعة زعما شريتها الساعة ما صدقاتش. غندير غير شوفي ديالك البنات. عرفتي البنات غنبقى ندير هنايا في القطن كما قلت لكم البنات، راه القطن انا غنخرج نجيبو، وفي الليل هكا تبغيو تنعسوا الدور ديروا هكا على الوجه ديالكم. واحد الريحة يا سلام، ريحه فنه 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 البنات. كتسمع كتحسوا بالبشره بحال كتكمش، حيت هو راه ما شاء الله كيجبد هو البشر زوين. كما قلت لكم البنات ال toner هو هذا. بالنسبة للكريم شوفوا البنات جميع المشاكل الشعر حيت كنوجد شي حاجة للشعر بقى لي عقلي في الشعر. جميع المشاكل ديال البشرة، عندكم الكلف، عندكم النمش، عندكم تصبغات، عندكم تجاعيد في الوجه، اللي عندكم بصفة عامة ما تخافوش من هذا. هاد الكريمات بجوج اللي انا غادي اللي راه نحطهم لكم متابعين ديال العلك الصحراوي، وهادو خليهم عندكم شي ما تندموش عليهم، ما تندموش عليهم. وديروا كاع كمية كثيرة، نتوما كنتو كثارين بزاف ديروا كمية كثيرة. نتوما شوف كيفاش تيولي كريمي البنات، كريمي بزاف، واحد الريحة فيه ما نقولش لكم البنات. اي حاجة كتبغي شوية ديال الصبر وكتبغي المداومة، فهمتوا البنات؟ بلا ما نوسخ الشعر ديالي. شوفوا الملمس كيفاش كيجي هانتوما البنات. هذا ما تقدروش تباتوا فيه، علاش؟ هو كيشبر الوجه مزيان، كيجبد لبان الذكر كيجبد الوجه. غادي ديروه خليوه 20 دقيقة، خليوه 30 دقيقة حتى ينشف البنات. انا اش كندير؟ كنديرو ملي كنحس بيه نشف كنشد ما ورد كنرش على وجهي باش يتطلق، ونعاود ندخل باش البشرة تستافد ليا منه اكثر واكثر. فهمتوا البنات؟ هانتوما شوفوا راه كما تيبقاش، راه كيمشي بواحد السرعة، كيتشربوا البشرة. حاولوا ما تقربوش بزاف لتحت العينين، واللي الا درتوه غير تشوفوه بدا كيتجبد وبقاو ترشوه بما ورد باش ما، حيت عندنا هذيك البلاصة ديال هذيك البلاصة اللي تحت العينين كتكون شوية كتكون حساسة، عندها la peau تاع رطب بزاف. شتي البنات كيفاش كيتشرب، راه ما تيبقاش. هانتوما شتي البنات صافي راه كيتشرب، ما تيبقاش يبان، ولكن هو ما تقدريش تنعسي به. علاش؟ تقدري انت كتنعسي على وجهك كيتعوج، هو راه كيتجبد البشره، غادي يولي عندك هنا تشققات في الوجه ويولي تجاعيد بزاف، يعني غادي البشرة la peau ديالك غادي يبدا بحال يتمزق، يولي عندك داك التشققات الرقيقة بزاف. كما قلت لكم ديروا الماسك هذا، هذا الكريم ديروه راه تيبقى حتى يسالي، حنا دايرين فيه vitamine E، راه ما غاديش يخسر، غادي يبقى حتى يسالي. غديروه على الوجه ديالكم، خليوه نص ساعة 20 دقيقه، مرة مرة رشوا بماء ورد، ومن بعد ما تمشيو تغسلوا وجهكم مزيان غتشدوا هاد ال toner هذا ورشوا به الوجه ديالكم، رشوا به الوجه ديالكم وخليوه يتشربوا مزيان مزيان. الا شفتوه كاين على حسب البشره، كاين البشرة اللي كتمتص بواحد السرعة كتجبد، الا كشفتو بحال هكاك عاودوا دهنوا بشي كريم عندكم الا كنتو كدهنوا به، ولا سيروا غسلوه، ولكن ضروري تخليوه ياخذ واحد على الاقل واحد 15 دقيقة 10 دقائق باش حتى هو تستافدوا منه، ما يمكنش غادي تضيعوه. البنات هذا واعر كما قلت لكم، لبان الذكر غالي شوية، ولكن شوفوا انا بغيت ندير quantité غير قليل، شوفوا تبارك الله شحال عطاني هذا، عرفتي شحال غيديني؟ راه بزاف بزاف بزاف. هذا غادي دابا تجي عندي واحد السيدة يعني غتبقى دير معايا باش نساليه. كما قلت لكم البنات المرة الجاية ان شاء الله غادي نبقى نعطيكم وصفات غير شفويين. علاش؟ غادي نسافر، ما غاديش يمكن نهز معايا هذاك الشيء باش كنخدم بزاف عليا و كيجيني شوية كنتعذب داك الهزان. انا غنشرح لكم شفويا، ولكن غنعطيكم داكشي بالتدقيق غتفهموه. داكشي انا سبقت لكم هادو، الا درتو غير هادو بعدا راه الا داكشي عطيتكم شفويا ما درتوش، خدموا هادو اللي بان لكم في الصورة مزيان. هاد جوج البنات ما تندموش عليهم، شي حاجة واعرة top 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 عن تجربه. هانتوما شوفوا ملي كديروه راه ما تيبانش باقي عندكم راكم خدمتو شي حاجة في الوجه، لا لا والو والو والو، هانتوما تيبانش راكم دايرين. زوين بزاف البنات لجميع المشاكل البشره. عندكم لبان الذكر وعندكم السمخ العربي، هادو ديما خليهم عندكم ما تندموش عليهم. شري واحد الكمية تكون لا باس بها وتكون مزيانه كما وريتكم الطريقة باش تعرفوه اللي هو vrai واللي ماشي هو vrai. لبان الذكر غنوريكم قبيلة ما شفتوش بالكاميرا. لبان الذكر هو هذا، انا هاد السيد كنعرفو غادي يخليني مسكين نستي بخاطري. هانتوما كتعضوا شوية هكا دغيا كتقسم دغيا بحال علك، هو علك ملي كتمضغيه كتلقي واحد المروة، انت كتمضغي المروة كتطلع. هانتوما شوفوا مزيان سكرينيوه، هذا خطير خطير. صايبوا هذا الكريم هذا فين يبان، تجيبي كريم من البارا ب 200 درهم ولا 150 درهم وما فيهش حتى فائده. هذا خدمتيه بيدك وشي حاجة زوينة زوينة زوينه. غتشوفوا المقادير اللي فيه، راه ماشي شي حاجة مضرة للبشره ولا شي حاجه، راه زوين بزاف. هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى ان شاء الله الى الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، عطله سعيدة للجميع.